اذا معنا الصديق المرابط، مدرب حراس مرمى فريق اولمبيك دشيره. واحد بطاقة تعريفية عن بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم مرابط الصديق، مواليد 1973، القصر الكبير. كان الالتحاق ديالي في الاول مع فريق الاتحاد القصري، ثم النادي الرياضي القصري، من بعد التحقت بفريق الوداد البيضاوي. من بعد الفترة ديال الوداد البيضاوي انتقلت لفريق الاتحاد الرياضي، انا ذاك هو التبغر البيضاوي، حققنا الصعود. دوزت في الاتحاد الرياضي تقريبا 10 سنوات. بعد ذلك مشيت لفريق اولمبيك اسفي، حققنا معه الصعود. من بعد موسم ناجح مع فريق اولمبيك اسفي التحق فريق الراك ثم برشيد، ومن بعد التحقت فريق شباب هوارة اللي حققنا مع الصعود. ومن بعد دخلت المجال ديال التدريب اللي بديت في شباب هوارة، اللي كان الفضل الله سبحانه وتعالى وفريق شباب هوارة هو اللي كان عليه الفضل عليا، وما ننساش الخير ديال شباب هوارة، وكذلك المدرب سي يوسف المريني اللي شجعني على التدريب. بديت التدريب فريق شباب هوارة، من بعد التحقت فريق اتحاد تارودان، ثم العودة لشباب هوارة، ومن بعد التحقت ل3 سنوات فريق اتحاد ايت ملول من الدعوة ديال المدرب السي امين بن هاشم. من بعد التحقت ومشيت لفريق سطات كمساعد مع محمو محال، ومن بعد الرجوع ديالي لفريق اولمبيك دشيره. واش سبق لك خضتي تجربه احترافية بالديار الخليجيه؟ بالطبع، هذه موسمين التحقت فريق فنجا اللي كيلعب الدوري ديال اسيا، فريق من عمان. كنظن من بعد السفر ديالي للفريق وملي جلسنا على طاولة المفاوضات، كنظن العرض ما كانش في المستوى. فضلت نرجع للفريق ديالي اتحاد ايت ملول، وكنظن كانت تجربه مفيدة بزاف ديال الحوايج. يعني الانسان خصو يعرف قبل ما يمشي اي فريق، يعرف المسائل ديالو، يشوف العقدة شنو فيها، العقد ديالو شنو فيه. هذه التحق اي فريق في الخليج كنظن تجربه ناجحة بالنسبة لي اللي استفدت منها الكثير. إذن ما هي الشواهد التي حصل عليها الصديق المرابط؟ كنظن من 2007، يعني اول يعني stage كان داز ديال les gardiens اللي كان التأطير ديال الجامعة الملكية الى 2014، كنظن عندي اربعة ديال الشواهد زائد ديبلوم. يعني مع الاخوان انا ذاك من 2007، 2010، 2011، 2014، وفي الاخر 2013، 2014 اللي حصلت على الدبلوم اللي كيخولي ندرب في جميع المستويات ديال الحراس. الصديق المرابط، الموسم الماضي كنت مع شباب هوارة في البداية وحضرتي المقابلة ديال كأس العرش، لكن سرعان ما فوجئ الجمهور الهواري بتوقيعك للنادي البلدي لأيت ملول. الجمهور بغى يعرف شنو هو السبب. انت عطيتني سؤال، انا نجاوبك سؤال. كنظن جوج مواسم كنظن اللي كنت خدام مع شباب هوارة كيتم الاستغناء على مدرب المرابط، يعني حتى واحد ما سوى علاش حيدوا المرابط. الجواب ديالها سهل، كنظن هذه هي السنة ديال الكره. كنظن عندي علاقة طيبة مع الناس دواره، لا المدربين لا الاطر لا الناس المسيرين لا الجمهور. كنظن ملي جيت للتجربه ديال عمان، اول فريق اتصلت به هو شباب هواره، مع العلم انا كنت مع فريق ايت ملول. ذلك يعني ديك الحب اللي عندي لشباب هواره والناس دواره. كنظن كانت عندي جلسه مع الرئيس ديال الفريق، ما تفاهمناش المسائل الماديه. كنظن فكرت مزيان واخترت باش نمشي لفريق اتحاد ايت ملول. هذا ما كيعنيش بلي نقص من القيمة ديال الجمهور ولا القيمة ديال النادي، بالعكس، شباب هواره كنظن هي اللي فتحت لي المجال ديال التدريب، فتحت لي المجال ديال المسائل بزاف. ولكن كنظن الانسان خصو يكون واقعي في هذا الميدان، يعني كتحيد العاطفه. يعني جيت جلست مع الناس، يعني العرض اللي كنت انا في راسي ما جبرتوش بصراحه. يعني فضلت يعني الانسان وصلنا لواحد الدرجة ديال الاحتراف، يعني عقلية احتراف، فضلت البلاصة فين غادي نكون مرتاح. وكان بهذه المناسبة كنشكر الجمهور ديال الهواره والناس المساهمين ديال الهواره وكاع الناس اللي في هواره، الساكنة ديال الهواره، الحب ديال كان متبادل. كيفاش وجدتي ظروف العمل بفريق اولمبيك دشيره؟ كنظن كان عندي اتصال بالمسؤولين ديال الناس ديال فريق اولمبيك دشيره. كنظن ملي جيت الاجواء جيده، الناس يعني الاريحيه ديال العمل. كنظن كان اتصل بيا حتى السي عكرود، صراحة بهذا المنبر ديالكم كنشكرو حتى هو. يعني كنخدموا في اريحيه، في المسائل اللي كنحتاجها كنجبرها، لا من ناحية ال matériel لا جميع المسائل اللي كنبغي. في هذا المنبر كنشكر لا المسيرين لا الجمهور لا اللاعبين لا الاطر ديال الشباب ديال اولمبيك دشيره صراحه، وكنشكرهم بزاف على الاريحيه اللي كنخدموا بها وعلى التعاون اللي بيناتنا، وكنتمنى الفريق يضمن البقاء ديالو ان شاء الله هذا الموسم في القسم الثاني. صديق المرابط، واش لا خوف على حراسة مرمى اولمبيك دشيره؟ بصراحة فريق اولمبيك دشيره يعني كيمتلك الان. ثلاثة الحراس كبار، كنظن في قيمة ديال محمد إدار، يونس حميد الله، كذلك الحارس الشاب سمير. كنظن كنفكروا في المستقبل ديال الشباب هو ديال اولمبيك دشيره، ولكن الهم ديالنا دابا هو الفريق يتنقذ. كنظن محمد إدار داير العمل كبير بشهادة الجميع، يعني بالعمل ديالو، بالانضباط ديالو، بالعقليه الاحترافية ديالو. في هذا الباب ان شاء الله غادي نزيدو نخدموا في اولمبيك دشيره من ناحية الحراس، غادي نوجدوهم ان شاء الله، وكنظن ما كاينش خوف على فريق اولمبيك دشيره من ناحية ديال الحراس. كلمة اخيرة للجمهور الدشيراوي. قبل ما نوجه كلمة ديال الجمهور ديال اولمبيك دشيره، كنعطي واحد الكلمة الجمهور ديال السوسي. كنشكر جميع الناس اللي دوزت معاهم هنا في سوس، لا فريق اولمبيك دشيره، لا ايت ملو، لا هواره، لا اتحاد تارودانت، كنشكرهم بهذا المنبر. وكنتمنى الفريق اولمبيك دشيره ان شاء الله يحافظ على البقاء ديالو ان شاء الله في القسم الثاني. نداء الجمهور ديال اولمبيك دشيره باش يحضر هذه المقابلة ان شاء الله ديال النادي المكناسي، اللي نحاولوا نهديو له الفرحة ان شاء الله وثلاثة نقاط اللي تعز بها ان شاء الله الموقع ديالنا في القسم الثاني ان شاء الله يا ربي.